هي الاستراتيجية؟ من أهم الأمور التي يرتكز عليها برنامج الرئيس هو إصلاح القضاء، لأن من الضروري طمأنة المستثمرين الأجانب الذين يرغبون في دخول موريتانيا، في دخول السوق الموريتاني والاستثمار في موريتانيا، وأيضا ضمان حقوق المواطن الموريتاني. ومن المؤكد أن هذا برنامج صعب شيئا ما، ولكن الإرادة موجودة والهدف هو إصلاح هذا القضاء. إذن هنالك محاولة لإصلاح القضاء، أولوية من أولويات برنامج الرئيس.